بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله يا الله، يا ربي يا ربي يا رب، يا رحمن يا رحمن يا رحمن، يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم، يا ذا العرش المجيد يا ذا العرش المجيد، يا الله يا الله يا الله، يا ربي يا ربي يا رب، يا رحمن يا رحمن يا رحمن، يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم، يا ذا العرش المجيد يا ذا العرش المجيد، يا الله يا الله يا الله، يا ربي يا ربي يا رب، يا رحمن يا رحمن يا رحمن، يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم، يا ذا العرش المجيد يا ذا العرش المجيد. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. يا الله يا الله يا الله، يا ربي يا ربي يا رب، يا رحمن يا رحمن يا رحمن، يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم، يا ذا العرش المجيد يا ذا العرش المجيد، يا الله يا الله يا الله، يا ربي يا ربي يا رب، يا رحمن يا رحمن يا رحمن، يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم، يا ذا العرش المجيد يا ذا العرش المجيد، يا الله يا الله يا الله، يا ربي يا ربي يا رب، يا رحمن يا رحمن يا رحمن، يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم، يا ذا العرش المجيد يا ذا العرش المجيد. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. يا الله يا الله يا الله، يا ربي يا ربي يا رب، يا رحمن يا رحمن يا رحمن، يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم، يا ذا العرش المجيد يا ذا العرش المجيد، يا الله يا الله يا الله، يا ربي يا ربي يا رب، يا رحمن يا رحمن يا رحمن، يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم، يا ذا العرش المجيد يا ذا العرش المجيد، يا الله يا الله يا الله، يا ربي يا ربي يا رب، يا رحمن يا رحمن يا رحمن، يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم، يا ذا العرش المجيد يا ذا العرش المجيد. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. يا الله يا الله يا الله،
يا ربي يا ربي يا رب يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذا العرش المجيد يا ذا العرش المجيد يا الله يا الله يا الله يا ربي يا ربي يا رب يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذا العرش المجيد يا ذا العرش المجيد يا الله يا الله يا الله يا ربي يا ربي يا رب يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذا العرش المجيد يا ذا العرش المجيد اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا الله يا الله يا الله يا ربي يا ربي يا رب يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذا العرش المجيد يا ذا العرش المجيد يا الله يا الله يا الله يا ربي يا ربي يا رب يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذا العرش المجيد يا ذا العرش المجيد يا الله يا الله يا الله يا ربي يا ربي يا رب يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذا العرش المجيد يا ذا العرش المجيد اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا الله يا الله يا الله يا ربي يا ربي يا رب يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذا العرش المجيد يا ذا العرش المجيد يا الله يا الله يا الله يا ربي يا ربي يا رب يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذا العرش المجيد يا ذا العرش المجيد يا الله يا الله يا الله يا ربي يا ربي يا رب يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذا العرش المجيد يا ذا العرش المجيد اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا الله يا الله يا الله
يا ربي يا ربي يا رب يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذا العرش المجيد يا ذا العرش المجيد يا الله يا الله يا الله يا ربي يا ربي يا رب يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذا العرش المجيد يا ذا العرش المجيد يا الله يا الله يا الله يا ربي يا ربي يا رب يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذا العرش المجيد يا ذا العرش المجيد اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا الله يا الله يا الله يا ربي يا ربي يا رب يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذا العرش المجيد يا ذا العرش المجيد يا الله يا الله يا الله يا ربي يا ربي يا رب يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذا العرش المجيد يا ذا العرش المجيد يا الله يا الله يا الله يا ربي يا ربي يا رب يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذا العرش المجيد يا ذا العرش المجيد اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك